ابوي انت متأكد يطول هالبنية؟ ابوي ما له غرض، انا هسه اسولف ويا ابوها وحاكيه وتصير من نصيبنا، ما لك علاقة. اهلا وسهلا بكم. الله يستر، شنو هذا الرجال؟ تفضلوا، امر خدمه. والله يا عمي جاي نخطبك على سنة ها مثل ما قالوا وليدي، نخطب بنتك على سنة الله ورسوله. هلا هلا بالخطابه، اهلا وسهلا بكم، بس ما قلت لي رايتها الك؟ لا والله بعد عمك اخليها شايخ بيها لابني. لا عمي، لاخوي لاخوي. لا، انا بنت ما اعطيها لاي شخص، المهم يكون عنده شهادة وشغل. ابنك شنو شغله؟ والله بعد عمك ابني الوحيد هذا مدلل، احنا ما نخليه يشتغل، قاعد ساكت، تطونا لو نروح. ابوي لا تحكي وياه هيك، انا البنية احبها احبها. لا، انا الحاضر والغايب بكيف بنتي، هسه اصيح لكم بنتي. هلا بابا. يما الحب يما، بس لو ما اخذت لو ما اريد اي وحده. الحاضر والغايب يجيب لك شبس التناني، بس كون بيه هدية. ومحضر الشمس تناني وبي باسكلات وسكوترات وبي بطاقة ربح المليونين وبي هدايا انواع واشكال. مو بس هاي، بيت القوي الكارت الجديد بكارتون مال العاب وبي تراتي ذهب بفلوس من الربع لل50,000. هذا الحكي انا موافقة.